السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وبحكم أنني توصلت ببعض الأسئلة من طرف إخوة وأخوات فائزون وفائزات، وهم إن شاء الله مقبلون على مقابلات بالسفارات الأمريكية في بلدانهم الأم، ولديهم طرح للتساؤل المهم عن الأسئلة التي سوف تطرح عليهم يوم الموعد والمقابلة. بالطبع سبق أنني قمت بتنزيل برامج مهمة عن الأسئلة التي تطرح على الفائزين بالقرعة الأمريكية. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للأسئلة المطروحة يوم المقابلة على الفائزون بالقرعة الأمريكية، نؤكد هنا على المتزوجين والمتزوجين الذين لديهم أبناء أو أطفال والعازب والمطلق. أولا يجب على كل فائز منكم أن يعلم بأنه يوم المقابلة أمام ضابط الهجرة الأسئلة التي ستطرح عليكم هي أولا في المتناول وبسيطة وسهلة، هذا لكي تطمئنوا. وبالطبع هي تدخل في صلب البيانات التي قمتم بملئها سابقا في استمارة DS، وأكيد كل فائز أو فائزة منكم قام بملء بياناته الخاصة وقام بإرسالها إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد أنه ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة سوف يسألكم على كل ما هو في فحوى استمارة DS وما هو مملوء من طرفكم في استمارة DS التي أرسلتم سابقا إلى كساسي. ونؤكد بأنه هناك سؤال واحد فقط سوف تسألون عنه وهو يشملكم جميعا، وهو خارج إطار استمارة DS 260. بالطبع هناك أسئلة متعددة، ولكن هناك سؤال سوف نجده يتشابه ما بين الأسئلة التي سوف تطرح على الفائز العازب والفائز المطلق والفائز المتزوج والفائز الذي هو متزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. وهذا السؤال سوف نوضحه لكم بعد قليل للتأكد في حالة أنه ملفكم مكتمل والبيانات المملوءة صحيحة، فإن شاء الله أموركم تمر بخير وسلام وسوف تتحصلوا على الفيزا. فقط الإجابة المقنعة عند طرح الأسئلة عليكم لأنها سهلة، وسوف تتم إجراءاتكم يوم المقابلة بخير وسلام. ويجب أن لا ترتبكوا عند طرح الأسئلة عليكم من طرف ضابط الهجرة يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنها كما وضحنا لكم أي الأسئلة هي في المتناول، وننصح بالإجابة المقنعة بدون زيد أو نقص سين جيم، بدون الإطالة في الإجابة وبدون مراوغة وكذب، لكي لا تقعوا في المحظور أمام ضابط الهجرة. لأنه كما وضحنا لكم الأسئلة جميعها هي في فحوى وصلب استمارة DS 260، أي أن الإجابة مقياسها ونجاحها هو مرتبط بالفائز والبيانات الخاصة به، ويجب أن لا يتناقض في الإجابة على الأسئلة يوم المقابلة، هذا لكي لا ترفض للفائز الفيزا. ونؤكد على أن الأسئلة قد تختلف بين الفائزين في بعض الأسئلة فقط على حسب الظروف التي تتعلق بكل فائز، أي أن هناك فارق في بعض الأسئلة تختلف ما بين المطلق والعازب
والمتزوج الذي هو وزوجته فقط، والمتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. وأغلبية الأسئلة التي سوف تطرح عليكم هي متشابهة على العموم، فقط فارق بسيط، بضعة أسئلة نجدها تختلف بالطبع على حسب ظروف كل فائز منكم، سواء مطلق أو عازب أو متزوج وزوجته فقط، أو المتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. نبدأ بسرد الأسئلة التي سوف تطرح عليكم يوم الموعد والمقابلة. أولا نبدأ بالسؤال الأول: ما هو اسمك بالكامل؟ كم هو عمرك؟ ننتقل إلى السؤال الثاني: هل تتوفر على شهادة بكالوريا؟ ننتقل إلى السؤال الآخر: هل أنت متزوج أو مطلق أو عازب؟ هنا على حسب كل فائز والظروف التي تتعلق به. إذا كان مثلا متزوج سوف يجيب بأنه متزوج، في حالة أنه مطلق سوف يجيب بأنه مطلق، في حالة عازب سوف يجيب بأنه عازب، في حالة مثلا لديه أبناء هنا بالطبع سوف يجيب بأنه لديه أبناء أو أطفال. السؤال الآخر: ما هو عملك الذي تشتغل فيه في بلدك الأم؟ بالطبع هنا في حالة أنك تشتغل في مهنة أو موظف أو إلى غير ذلك سوف تجيب على حسب الظروف التي تخصك. ننتقل إلى السؤال الآخر: هل لديك شواهد مثلا جامعية أو مثلا لديك شواهد عليا تحصلت عليها في بلدك الأم أو شواهد مهنية إلى غير ذلك؟ هنا كل فائز منكم سوف يجيب على حسب الظروف التي تتعلق به. إذا مثلا لديك شهادة متحصل عليها بغض النظر على شهادة بكالوريا، ممكن أنك تجيب بأنك مثلا متحصل على شهادة مهنية أو شهادة مثلا جامعية إلى غير ذلك من الشهادات التي تتوفرون عليها. في حالة أنك فقط لديك شهادة بكالوريا سوف تجيب بأنه لدي شهادة بكالوريا فقط وليس لدي شواهد أخرى. ننتقل إلى السؤال الآخر: هل سبق لك أن سافرت إلى بلد خارج بلدك الأم؟ وهنا في حالة أنك أو أنك مثلا سبق لكم أن سافرتم وأقمتم في بلد آخر سوف تجيب بأنني بالطبع قد سافرت إلى بلد آخر أقمت فيه مدة من تاريخ إلى تاريخ. وفي حالة أنك لم يسبق لك أن سافرت إلى بلد خارج بلدك الأم سوف تجيب بأنه لا. كذلك هناك سؤال آخر: هل لديك القدرة على دفع المصاريف التي تتعلق بعيشك بالولايات المتحدة الأمريكية؟ هنا سوف تجيب بجواب مقنع: ليس هناك من مشكل. وبالطبع الظروف المادية تختلف من فائز إلى فائز آخر، المهم هو أننا نجيب بصدق ليس بالمشكل. بالطبع كل فائز منكم لديه مستقبل أو ضامن سوف يستقبله بالولايات المتحدة، سواء صديق أو فرد من الأقارب أو العائلة. هنا نجيب بأنه لدي القدرة المادية بالطبع لصرف المصاريف التي تتعلق بعيشي بالولايات المتحدة الأمريكية، ليس بالمشكل. وكذلك هناك سؤال آخر عن الضامن. بالطبع هنا نؤكد على كل فائز وفائزة أن يعرف الضامن الذي سوف يستقبله بالولايات المتحدة، اسمه وعنوانه بالولايات المتحدة، تعرفون عليه كل صغيرة وكبيرة. هذا لكي تجيبوا على السؤال بإقناع يوم الموعد والمقابلة أمام ضابط الهجرة. هذا السؤال لازم أن تجيبوا عليه بإقناع. بالطبع سوف يسألكم عن اسمه، العنوان الذي يسكن فيه يعني الضامن بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك ممكن أن يسألك هل هو يشتغل وإلى غير ذلك. هنا نؤكد عليكم أن نجدكم تعرفون كل صغيرة وكبيرة على الضامن، وإن شاء الله تجيبوا بأريحية، ليس هناك من مشكل. وكل فائز أو فائزة منكم يعرف الضامن أو المستقبل الذي سوف يستقبله بالولايات المتحدة، والضامن هو الذي سوف إن شاء الله نستلم عنده أو في عنوانه
الأوراق التي تتعلق بالجرين كارد والسوشيال. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. وهناك سؤال آخر يتعلق بالسجل العدلي أو الجنائي. هنا هل سبق لك سابقا أي أنك اقترفت جرما أو إلى غير ذلك؟ هنا كل فائز منكم سوف يجيب عن هذا السؤال، وبالطبع هناك وثيقة سوف يرفقها كل فائز منكم يوم المقابلة، والتي تتعلق بالسجل العدلي وحسن السيرة والسلوك الذين يشهدون على سيرة هذا الفائز، هل هو مقترف لجرم أو مثلا خارق قانون إلى غير ذلك. هذا تشهد عليه المحكمة في وثيقة أو وثيقتان، هناك سجل عدلي وحسن السيرة والسلوك التي نستلمها من الشرطة، يشهدون بكل ما هو يتعلق بهذا الفائز في بلده الأم أو في بلد آخر أقام به خارج بلده الأم. إذن هنا الإجابة بالطبع من طرفكم على هذا السؤال بصدق وبأريحية. سبق أنك مثلا اقترفت مشكلا خرقت قانونا؟ نجيب بنعم. في حالة لا تجيب بلا، وإن شاء الله أمورك تمر مرور الكرام. كذلك هناك سؤال، هل لديك حساب بنكي؟ إذن هنا كل فائز منكم على حسب ظروفه المادية. إذا لديك حساب بنكي بالطبع لازم أنك تجيب بنعم، وضعوا في الحسبان بأنه سوف يطلب منكم يوم الموعد والمقابلة أن تثبتوا المبلغ الذي سوف ترفقوه معكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. والمبلغ ليس بالمبلغ الكبير، على حسب الفرد والجماعة. إن كنت منفردا أي عازب أو مطلق بالطبع ممكن أنك سوف تثبت مبلغ، وهذا المبلغ نجده بحسابك البنكي، والبنك هي التي سوف تسلمك يعني وثيقة تثبت بها المبلغ الذي هو مودع لدى البنك في حسابك البنكي. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ولا تقلقوا من هذا الشأن، ولكن لازم أن نجد كل فائز منكم لديه مبلغ إن شاء الله ممكن أنه يدلي به أو يثبته يوم الموعد والمقابلة بالوثيقة التي سوف يستلمها من البنك بحسابه البنكي. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. وبالطبع والمبلغ الذي هو مودع في حسابك البنكي، عندما يسألك ضابط الهجرة كم هذا المبلغ الذي هو في حسابك البنكي، في حالة لديك 1500 دولار أجب بأنه لدي 1500 دولار. في حالة لديك 2000 دولار هنا سوف تجيب بأنه لدي 2000 دولار بحسابي البنكي، وهنا سوف تمر أموركم بخير. وضعوا في الحسبان بأن المبلغ المودع في الحساب البنكي لدى المنفرد ليس الجماعة. الجماعة دائما تزيد. في حالة أننا وجدنا الفائز هو مثلا متزوج بالطبع سوف يثبت مبلغ أكبر. ننتقل إلى سؤال آخر، هل لديك أبناء أو أطفال؟ هنا بالطبع في حالة أنك متزوج ولديك أبناء أو أطفال سوف تجيب بأنه لدي أبناء. في حالة أبناء مثلا أعمارهم تفوق 3 سنوات أو 5 سنوات نجيب بأنه لدي أطفال. في حالة أنه لديك أبناء أعمارهم أقل من 21 سنة نجيب بأنه لدي أبناء أعمارهم أقل من 21 سنة. وهنا نؤكد بأنه ممكن أنك تسأل عن عددهم وأعمارهم. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. وهناك نقطة مهمة، أي أنه هناك سؤال سوف يطرح على الجميع وهو يتشابه ما بين العازب والمطلق والمتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. إذن بالنسبة للسؤال، ما هي الأشياء التي سوف تشتغل عليها عند إقامتك بالولايات المتحدة الأمريكية؟ أي ما هي الرؤية التي لديك عند إقامتك بالولايات المتحدة؟ إذن كل فائز منكم لديه جواب عن هذا السؤال، والإجابة إن شاء الله ممكن أن تجيبوا عليها بأريحية.
بالطبع كما وضحنا قبل قليل كل فائز منكم لديه رؤية عن إقامته بالولايات المتحدة، لديه نظرة عن كيفية الاشتغال على مستقبله بالولايات المتحدة. إذن كذلك الإجابة على هذا السؤال هي إجابة بأريحية، ليس هناك من مشكل. وهذا السؤال هو غير مملوء في استمارة DS، لم يسبق لكم أنكم ملأتموه. هذا السؤال هو السؤال الوحيد الذي لا يدخل في صلب استمارة DS 260. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وكذلك هناك سؤال آخر ممكن أنه يطرح عليكم: هل سبق لك أن دخلت إلى الولايات المتحدة الأمريكية سواء عن طريق فيزا دراسة أو فيزا سياحة أو زيارة إلى غير ذلك؟ هنا بالطبع كل فائز منكم سوف يجيب. في حالة أنك دخلت سابقا إلى الولايات المتحدة سوف تجيب بنعم، في حالة لا سوف تجيب بلا. إذن بالنسبة للأسئلة التي وضحتها لكم هي الأسئلة التي سوف تطرح عليكم 100%. وهنا نؤكد: هذه الأسئلة ممكن أنها تطرح عليكم كاملة، وممكن أنه يطرح البعض منها عليكم. ونؤكد: لا تخافوا ولا تدهشوا ولا ترتبكوا من هذه الأسئلة، لأنه واضح بأنها سهلة وفي المتناول. فقط الثقة في النفس ممكن الإجابة عليها بأريحية وبسهولة بدون ارتباك، وإن شاء الله تتحصلوا على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. ونؤكد بالنسبة لمدة المقابلة إن شاء الله الوقت ليس بالطويل، أي المدة التي سوف تتمم فيها إجراءات الأسئلة والأجوبة يوم الموعد والمقابلة أمام ضابط الهجرة، المدة ليست بالطويلة. ونؤكد بالنسبة للمتزوجون وهم الذين تأخذ منهم المقابلة مدة طويلة بعض الشيء، ورغم هذا فسوف نحسبها في 15 دقيقة بالنسبة للمتزوجين. وممكن بالنسبة للمتزوجين الذين لديهم أبناء أو أطفال ممكن أن المدة تزيد على 15 دقيقة بقليل. أما بالنسبة للعازب والمطلق فالمدة تقل بالطبع. ممكن أن إجراءات المقابلة تستغرق 10 دقائق، ممكن أقل ممكن فوق بقليل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن للخلاصة: عليكم الاستعداد للمقابلة وتقوموا بإعادة النظر ومراجعة استمارة DS وكذلك المعلومات والبيانات التي قمتم بملئها في استمارة DS. وإن شاء الله الإجابة كما وضحناها لكم أسئلتها هي في صلب استمارة DS. هذا لكي تطمئنوا، ليس هناك من مشكل. سؤال واحد هو الذي لا يدخل في صلب استمارة DS وقد وضحته لكم قبل قليل. إذن هنا نؤكد عليكم أن لا تقلقوا من هذا الشأن. يوم الموعد والمقابلة بالطبع إذا وجدنا الملف منظم مكتمل فالأسئلة هي في المتناول. إذا توفرت فيكم الشروط بالطبع أجبتم بدون ارتباك وبصدق عن أسئلة ضابط الهجرة فإن شاء الله نضمن لكم الفيزا في يدكم، وبالله التوفيق للجميع. إذن في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأود أن أشكر جزيل الشكر
كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.